جمر النار يخلف ثار، كل احنا نساند ذي قار. جمر النار يخلف ثار، بعراق حسين احنا نعيش، كل احنا بقاعه. بعراق حسين احنا نعيش، كل احنا بقاعه. اخر فرصة ولازم كون تنجح ثورتنا، لو ما نجحت تبقى تعيش مثل امتنا. تتحقق ونعيش بخير، والما صار اليوم يصير.